فيفو، تخفيضات زائد مسابقة وهديه. تبعونا مليح l'équipe في هذا الفيديو، نعطيو لكم المواصفات والاسعار تاع كل واحد فيها. مرحبا بكم، عدنا من جديد، مرحبا بالجميع. مسابقة فيفو tirage تاعها لحينا ربي غدا بإذن الله. الفائز فيها راح يربح معنا هاتف فليب اللي تفوت القيمة تاعو 8 ملايين. Le 1er août بإذن الله نديماريو في مسابقة واحدة أخرى، الفائز فيها راح يربح معنا تلفزيون 32 pouces. كما راكم تشوفوا عند محل اكروفون، qualité، variété، quantité، وزائد السعر الافضل في السوق باذن الله. l'équipe تبعونا مليح في هذا الفيديو، راح نعطيكم الاسعار والمواصفات تاع كل واحد منها. الهاتف الاول اللي راح نتكلموا عليه هو فيفو V50، مواصفات كبيرة وهاتف ولا اروع، يصور تحت الماء، خاصة الكاميرا تاعو Zeiss، écran AMOLED، مواصفات عالمية، يجي coffret و l'accessoire يجي معاه كامل. السعر الجديد نتاعو هذا l'équipe كنا نبيعو فيه 8 ملايين ونص، 8 ملايين و100. احسن سعر في السوق عند محل اكرافون هو ويجي coffret 7 ملايين و650، 256 و la RAM 12. هذا من ناحية ال V50. بدون إطالة، الهاتف الثاني اللي راح نتكلمو عليه هو ال Y28، يجي لنا ب deux couleurs، batterie تاعو هذا 6000، فيه 256 و la RAM 8. عندنا ثاني في ال vert bouteille وعندنا هكذا في البرونز، يجي coffret ويجي معاه l'accessoire تاعو كامل. هذا السعر الجديد نتاعو درنا له تخفيض، كنا نبيعو فيه 3600، 3300، دوك رانا حاطينو 350. و plus اي client يدي علينا Y28 نعطيو له pochette من عندنا. الهاتف الثالث اللي راح نتكلموا عليه دائما مع فيفو هو Y29. عندنا فيه deux versions، عندنا اللي فيها 256 وعندنا اللي فيها 128. عندنا 256 تاعها درناها بسعر جديد، بإذن الله راح يكون أحسن سعر في السوق عند محل أكرم فون، 3650. هذا اللي فيه 256 جيجا، يجي coffret ويجي معاه l'accessoire كامل، ويجي معاه ويجيو فيه deux couleurs، في ال marron وفي ال blanc. هذا l'équipe ال batterie تاعو 6500، مقاوم للصدمات والماء. عندنا ال version تاعو الثانية دايما مع ال Y 29 اللي فيها 128 و la RAM 8، جبناها ثاني بأحسن سعر اللي هو 3 ملايين و350. هاتف ولا أروع، يجي معاه، يجي coffret ويجي معاه l'accessoire تاعو كامل، معاه chargeur ثاني original نتاعو 44 واط. Y 04 هاتف 2025، هذا درنا un test فيه، درنا لكم فيديو عليه. لحناه في الماء، مقاوم للصدمات للماء، تليفون روعة. هذا في ال moyenne gamme، يعني في الفئة المتوسطة، ننصحو على هذا الهاتف. واليوم دخلنا بال prix جديد، عرضناه قبل 2300 و2200، اليوم راهو 2 ملايين و100 ألف. سجل عندك Y 04 64 giga la RAM 4، راهو ب2 ملايين و100، ويجي coffret ويجي معاه l'accessoire تاعو كامل. مسابقة تكلمنا عليها، tirage غدا بإذن الله، ومن بعدها direct نديماريو في مسابقة واحدة أخرى فائز فيها يربح معنا تلفزيون، يعني غير جديد عند محل أكرم فون. Y 03 تليفون ثاني روعة ومن الأكثر مبيع عندنا، deux caméras. هذا فيه 128 و la RAM 4، batterie 5000. هذا ثاني نقصنا له في السعر، كنا نبيعو فيه 25، 23، prix جديد تاعو 2150، فيه deux couleurs. version deuxième تاعو toujours مع Y 03 في 64 giga و la RAM 4، درناها بسومة جديدة اللي هي 1970. الهاتف الأخير اللي راح نتكلمو عليه هو Y 19 S، فيه deux versions، فيه 128 la RAM 4 و 128 la RAM 6. تليفون روعة ثاني ومن الأكثر مبيع عندنا، batterie 5000، deux caméras، 128 la RAM 4، حطيناها بسومة جديدة اللي هي 2450، فيها deux couleurs ويجي coffret قشو كامل، l'accessoire تاعو كامل. وعندنا ثاني ال version الثانية اللي فيها 128 و la RAM 6، ثاني تليفون روعه، ثاني سومه جديدة تاعو هي 2650. كي تبعونا مليح، كل يوم ندير لكم فيديو جديد. بيع بالجملة والتجزئة عند محل أكرم فون، توصيل ل 58 ولاية. تتصلوا بنا على رقم 05 40 24 50 53. ربي يجازيكم خير، دمتم أوفياء لنا. سلام.